حيث عقدت الجلسة العامة لتأسيس هيئات القيادة للقوات البرية وقوات الصواريخ وقوات الدعم الاستراتيجي لجيش التحرير الشعبي الصيني في بكين يوم الخميس. بدأت الجلسة عند الساعة 4 من بعد الظهر، حيث قام جميع الحاضرين بترديد النشيد الوطني. وسلم الرئيس شي جين بينغ بشكل رسمي أعلام القوات للقادة من القوات البرية وقوات الصواريخ وقوات الدعم الاستراتيجية، حيث قام جميع الضباط والجنود بتقديم التحية للعلم. وبعد مراسم تسليم الأعلام ألقى الرئيس شي جين بينغ خطابا بهذه المناسبة. تأسيس هيئات القيادة للقوات البرية وقوات الصواريخ وقوات الدعم الاستراتيجية هي قرارات مهمة قررتها اللجنة المركزية للحزب الشيوعي الصيني واللجنة العسكرية المركزية من أجل تحقيق حلم جيش قوي ومبادرات استراتيجية لبناء نظام عسكري حديث ذي خصائص صينية، بحيث تصبح معلما هاما لتحديث جيشنا. أكد شي جين بينغ أن القوات البرية ستلعب دورا مهما في الحفاظ على السيادة الوطنية والأمن والتنمية، كما أكد السعي لبناء جيش حديث قوي وجديد. فقوات الصواريخ هي القوة الأساسية للردع الاستراتيجي، والدعم الاستراتيجي لمكانة البلاد كقوة عظمى هو حجر الزاوية المهم للحفاظ على الأمن القومي. أما قوات الدعم الاستراتيجي فهي قوات جديدة للحفاظ على أمن البلاد، وهي نقطة مضيئة جديدة تزاد على القدرة القتالية لجيش البلاد أيضا. يجب عليكم الالتزام بهدف تقوية الجيش الذي حدده حزبنا في ظل الوضع الجديد، وتنفيذ المبادئ التوجيهية والاستراتيجية العسكرية بشكل عميق، وتنفيذ استراتيجية الإصلاح لدفع تقوية الجيش بشكل كامل، والحفاظ على الطريق للخصائص الصينية لتقوية الجيش، والإصغاء دائما لدعوة الحزب والشعب، وأكمال المهمة المقدسة التي يمنحها الحزب والشعب، وتقديم مساهمات أكبر في تحقيق حلم الصين وحلم تقوية الجيش. اختتم الاجتماع بأغنية عسكرية، وبعد ذلك التقى الرئيس شي أعضاء فريق القيادة للقوات البرية وقوات الصواريخ وجيش الدعم الاستراتيجي، والتقط صورا مع الجميع.